معك باقي أيام عمري، اجذبني من وراك، اجذبني وانا اجري، اجذبني وانا اجري. يا ساكن في علاك، يا من له أمري، قد قلت لا أنساك، من مسك مس عيني، من مسك مس عيني. املأني بالأشواق نحوك حبيب قلبي، متى متى أراك عند انتهاء دربي، عند انتهاء دربي. ايقظني للصلوات، عضدني يا ربي، واحميني من الذات، وكن ينبوع حبي، وكن ينبوع حبي. لن أطلقك يا يسوع ما لم تباركني، ولا أرضى بحالة الجوع، تعال واشبعني، فتعال واشبعني. هيئني للبركات، واسكب سكيب حبك، وانسى كل اللي مات، هيادي اضعها في يدك، هيادي اضعها في يدك. عقلي اصبح حيران من فرط ذاك الحب، ارحمني ده انا انسان، خليك دايما بقربي، خليك دايما بقربي. إلهنا الطيب، نشكرك على نعمتك، نشكرك يا رب على الصيام، نشكرك على الرسائل الروحية، نشكرك انك بتصحينا من كسلنا، من رضانا على نفسنا، من الغش اللي احنا عايشين فيه أحيانا. سامحنا رب على كل كلمة قلناها على حد، كل غضب باطل ملوش معنى، كل فكرة ردية فيها حقد أو كراهية أو غيظ. ارحمنا رب، ارحمنا عشان نشوف ان احنا أوحش من الناس اللي حوالينا، ويتحط في قلبنا دايما إحساس احنا آخر الكل، احنا اكتر الناس المحتاجين للتوبة، احنا اللي اقل من العشار ومن الحرامي ومن الزانية. ادينا رب نعمة التوبة، مش عارفين نتوب لوحدنا، ادينا نعمة الصلاة بحرارة، ادينا حركة في داخل قلبنا وعقلنا، ثورة على اللخبطة اللي جوانا واللي طالعة في حياتنا. محرومين يا رب من نعم وبركات وخيرات روحية بلا حدود بسبب غبائنا وكسلنا وكبريائنا وأخطاء بنعملها بإرادة وغير إرادة. قوينا على نفسنا يا رب، اغلب فينا شيطان الغضب والحقد والوقيعة والإدانة، حط فينا القلب الطيب، قلبك اللي بيشفق على الكل. علمنا ازاي ننسب كل خطأ من الناس للشيطان، ونشوفهم بعينيك الطيبة اللي شايفة كل الناس تحتاج للتوبة وإحنا أولهم. ادينا عين بسيطة يا رب ترى أجمل ما في الناس مهما عملوا، ادينا حب للمتكئ الأخير حتى لو جالنا ظلم أو إهانة أو كلمة ناشفة، نقبلها كدواء من يدك ما
محتاجين قوي نتغسل من جوانا من كبريائنا ومن تعاجبنا. قوينا يا رب زي ما عملت قديسين واشتغلت معاهم يوم ورا يوم لغاية ما خليتهم شبك. اشتغل فينا واشتغل بينا من أجل خلاصنا وخلاص أولادنا، من أجل بيوتنا، من أجل المحرومين من معرفتك. صوت الوباء عالي يا رب، والناس بتتساقط حوالينا، والآلام والصرخات بتزيد. ارحمنا يا رب، ارحمنا يا رب، تحنن على جبلتك يا رب، اسند كل المجربين. خلينا ننتبه لتوبتنا، لأن كلامك في ودنا إن لم تتوبوا جميعكم كذلك تهلكون. أما حبايبنا اللي استووا وجهزوا للسماء بختهم، فرحهم بيك، متعهم بالأبدية بالفردوس اللي دخلوا فيه. ادينا كلنا نصيب صالح يا رب مع كل حبايبك اللي اخترتهم، سكنت فيهم بروحك ودعتهم ولادك. ما تحرمناش أبدا من القرب منك، ولا تقل يا رب في هذا الزمان أني لا أعرفكم. حسبنا مع العذارى الحكيمات مش الجاهلات، مع الفعلاء الأمناء والحكماء. دي نعمتك وسلامك علينا وعلى شعبك وعلى بيوتنا وعلى كل ما تمتد إلي أيدينا. اذكر أبونا البطرك وأبائنا الأساقفة والمطارنة والكهنة والخدام في كل مكان. ارحم الكل يا رب الكل. أجل أمنا العذراء بركة أنبا أبرام، اسمعنا لما نقول لك بالشكر: أبانا الذي في السماوات، يتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء. خبزنا كفافنا أعطينا اليوم، اغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا، لا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير. بالمسيح يسوع ربنا لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد، آمين.